دكتوره دائما كتقاسمي معنا مواضيع جد مهمه خاصه بالمجال ديالك، واليوم حضرتي لنا واحد الموضوع جد مهم اللي هو مضاعفات تسوس الاسنان. غادي نعرفوا به اكثر، غادي نجاوبوا على العديد من التساؤلات، غادي نعطيو الاسباب والمضاعفات، ولكن قبل اعطينا واحد التعريف شامل بخصوص هذا الموضوع. تسوس الأسنان هو ضرر أو مشكل لقيس الأسنان اللي ناتج عن تراكم البكتيريا، وهذيك البكتيريا كتتغذى من بقايا الأطعمة خاصة اللي غنية بالسكريات، وكتفرز أحماض، وهذوك الأحماض هما اللي كيقوموا بتحلل المينا ليماي ديال السنة، يعني الطبقة الخارجية الصلبة. والتحلل هو ينتج عنده ثقب. نعم. وهذاك الثقب هو السوسه. هاد السوسه هذه دابا ولات مشكل عالمي، والاغلبيه ديال الاشخاص في العالم يتشكاو عندهم هذا المشكل ديال السوسه اللي الا نجيو غير نهضروا عليها بحال هكا كتبان سوسه عاديه هذا، ولكن مشكل كبير اللي اثر بزاف على الحياه اليوميه ديال الاشخاص اللي يعانيوا من هذا المشكل ديال السوسه. صح دكتوره، ومن خلال هذه الصوره اللي كنشاهدوا كنوضحوا مراحل تسوس الاسنان من بدايه الخطوه الاولى حتى النهايه، حتى كنوصلوا للمرحله ديال التسوس. فعلا عندنا تسوس الاسنان الاسباب ديالو. اولا نهضروا على الاسباب، قبل ما نهضروا على الاسباب خصنا نتكلموا على السنه. شنو هي السنه؟ السنه هي متكونه بطبقات. عندك المينا هو ليماي اللي هو صلبه، هي هذه الطبقات كتكون صلبه جدا، لهذا ماشي كاع الناس كتجي عندهم السوسه. صح. من بعد المينا كاين العاج وهو لا دونتين اللي كيكون اقل صلابه من المينا، اللي اون فوا السوسه وصلت له الثقب وصل للعاج لا دونتين، في الساعه دي يقدر يكون توقف، يقدر يكون تطور، يقدر على حسب على عاد نتكلموا عليه على حسب عوامل اخرى. ولكن في غياب العلاج طبعا هذيك السوسه كتطور وتمشي لطبقات، حيت لا دونتين بداتها فيها طبقات، دوز هذيك الطبقات كتمشي للب وهو لو نير، ولا وصلت للب اذا راه ما عندنا ما نديروا، راه غادي يكونوا اعراض جد الالام وبزاف المشاكل اللي غادي ينتجوا عن هذه السوسه. ما بين الاسباب اللي كتنتج عندها السوسه هي البكتيريا. ديما حنا في الفم نهضروا على البكتيريا، بغات اللثه ولا العظم ولا توجو عندنا هذاك لو بيوفيم، لا بلاك بكتيريان، لوحات البكتيريا هي السبب الرئيسي اللي يعطي السوسه. ولكن هذا السبب الرئيسي كاين شي مسائل اللي غادي يعاونوا باش يعطيو السوسه. السبب الرئيسي من البكتيريا كي يكونوا يبقاو بقايا ديال الاطعمه، غادي يتغداو هذوك البكتيريا، تتغدى على هذوك الاطعمه ويعطيو احماض، والاحماض يعطيو تحلل للمينا، والمينا ينتقب، تولي حفره في الثقب في المينا، هي السوسه. ما بين الاسباب من غير البكتيريا، اذا البكتيريا كاين بكتيريا، كاين واحد الظروف باش كانت البكتيريا. شنو هي الظروف؟ هي عدم النظافه. دونك النظافه جد مهمه، عندها دور كبير في تطور السوسه. النظافه تقدر، كاين اللي ينظم ما ينظفش نهائيا، ما يحكش سنيه، وكاين اللي شويه يحك شويه، وكاين اللي يحك مزيان ولكن بطريقه غير مقننه. كاين اللي غير يحك سنيه ما كيستعملش الخيط ولا الشيتات الانتردونتير اللي ديجا هضرنا عليهم في الحلقات الماضيه. اذا كاين النظافه راه مشكل كبير ديال التسوس مع البكتيريا. النظافه، من نتكلموا على النظافه نتكلموا على لو بروساج، يعني خاص الواحد يحك سنيه. دونك النظافه عندنا الشيتا، نهضروا على الشيتا، النظافه كي نظافه ديال الشيتا لا بروسادون، وعندنا لو فيل دونتير. كاين بزاف اللي كيحكوا ولكن الا ما يوتيليزيش الخيط، اذا البقايا ديال الاطعمه اللي تبقى ما بين السنان
غتبقى وغادي هي تكون عندها. وبزاف ديال الناس اللي كيتخوفوا من داك الخيط، كيقول لك انا كنخاف منه يقدر يوحل لي بين السنان ديالي، يقدر يبقى تما. بزاف ديال الناس اللي كيخافوا منه، الخيط هو اللي ما كيخليهمش يتشجعوا باش يستعملوه في الخيط. هو متكون بواحد المواد اللي ما يمكنلهمش يتقطعوا. دايوغ الخيط باش نقطعوه من لو غولو ديالو راه شي حاجه موس كيقطع ديجا في فين كاين الخيط. الخيط ما عنده حتى شي تاثير. وكاين الخيط كاين دي ديامتر، كاين اللي رقيق كاين اللي شويه كاين. والخيط يمكن له يدوز، ما يمكنش ما بين السنان. يعني حتى كيفاش نختاروه ضروري خصنا نستشروا مع الطبيب. وي من الاحسن، علاش لا. الخيط ضروري بزاف في النظافه، وعلى الاقل مره في اليوم في الليل. حنا ديما الليل هو اللي عندنا المهم، حيت كنعسوا وكنبقاو ساعات بدون نظافه، وكاين مسائل كيوقعوا في الفم في الليل كنتنفسوا البقيه الا بقات شي حاجه ديال الماكله هذاك عليها. ولا بد خاصنا ندوزوا الخيط باش يكملنا ديال النظافه. حنا نهضروا دابا على الاسباب، ما نمشيوش للحلول، نهضروا على الاسباب. الاسباب هنا المشكل ديال النظافه. عندنا السوسه كتكون غالبا في الاضراس. علاش الموقع الاضراس؟ حيت الاضراس فيهم دي سيون، فيهم حفاري سي اناتوميك. كاين دي سيون، كاين فين حيت هذوك لي سيون ربي خالقهم باش المضيغ، باش يكون لا ماستيكاسيون تكون مزيانه. اذا كاين واحد الحفاري اللي يمكن الماكله كتبقى فيهم. عليها كان نهضروا على توجو على النظافه اون ريلاسيون، حتى هي عندها علاقه مع لاناتومي ديال الضرسه. من ما كنحكوش مزيان اذا غادي تبقاو شويه البقايا. هاد الناس اللي كيحكوا، ما نهضرش الناس اللي ما كيحكوش، الناس اللي كيحكوا تبقى شويه البقايا في هذيك الاضراس، في هذاك الحفار لي سيون لي كريت، وكيبقاو هما اللي ينشع ليهم السوسه. مما نهضروا على النظافه، نهضروا ايضا على شنو كناكلوا ولا فريكونس، عدد المرات اللي كنتناولوا. حنا نورمالمون عندنا الوجبات ديالنا، كاين الفطور، الغداء، الكوتي، العشاء. كاين بزاف معروفين. غتفطري غتحكي مزيان، بعض المرات تشلي بالمحلول اللي فيه دي زونتيسيبتيك اللي كيقاوم لاكومولاسيون ديال هذيك البكتيريا. اذا نظافه الاطعمه جد مهمه. قلنا الوجبات، نحترموا هذيك الوجبات. ما مزيانش الواحد كل دقيقه يمشي هاخذ بيسكوي، هاخذ ان بونبون، هاخذ المهم عصير، قهوه، اتاي. اذا ما خاصش يبقاو البقايا. الفكره هي البقايا ديال المشروبات ولا المأكولات اللي خاصه تكون غنيه بالسكريات، ما خاصهاش تبقى في الفم. من بين الاسباب هضرنا على النظافه، هضرنا على الموقع ديال هذاك. اذا الاطعمه كاين اسباب اخرى، هي بعض الامراض بحال السكري، لو ديابيت. هو الناس اللي عندهم السكري خاصهم يحرصوا بزاف على النظافه وعلى طبيب الاسنان داكشي، حيت عندهم نباتات السكر في الذات ديالهم اكثر من الناس العاديين. اذا عندهم واحد المشكل في السعل، يقدر تكون السوسه عندهم. عندنا الجفاف الفم، لا سيشريس بوكال، حتى هي مهمه جد مهمه. بزاف الناس اللي يتجاهلوها، كيقول لك كيفاش انا نحك مزيان وانا كندير الخيط وهذا وعندي السوسه. عندها علاقه مع اللعاب، لا سيشريس بوكال. عليها الواحد خصو يشخص ولا تكون عنده فكره، عنده سوسه، خص تكون فكره المشاكل اللي يعاونوا للتطور السوسه. كاين ايضا كاين نقدروا لا كاليتي ديال لي ماي الاسنان. نقدر نكون انا كنحك مزيان الخيط، طبيب الاسنان انت نفس الشيء، ولكن انا تقدري انت ما تحكيش اصلا ولا تحكي مره في السيمانه. انت ما عندكش السوسه وانا عندي السوسه. علاش؟ حيت الصلابه ديال المينا، لا كاليتي ديال لي ماي تري تري امبورطون، مهمه. هذاك الشيء في الصغر وفي الحمل. علاش في بعض المرات الامهات اللي يكونوا حامل في الحمل في لا بيريود ديال لا غروسيس ديالهم كياخذوا شويه الفليور باش السنان ديال البيبي اللي غادي يتزاد خاص تكون عنده واحد لا كاليتي ديال لي ماي مهمه. علاش في واحد المناطق في المغرب ولا هذاك كيكون عندهم سنانهم بويض وصحاح،
عندهم علاقه مع لا جينيتيك ديال الشخص. لهذا حتى هذه كاين شي ناس كيحكوا مزيان، ولكن الا عندهم هشاشه في ليماي غادي يعرفها ديجا من الصغر، غادي تكون في الساعه يجي السوسه، في الساعه كيتهرسوا، في الساعه يتفرتوا. اذا هذا سي ان سين دالارم اللي خاص الامهات. بالاعراض نقدروا نقولوا السبب هو لا كاليتي ديال المينا. اذا تعطي السوسه، اذا اللي عنده هشاشه في المينا ديالو في الاسنان، لا كاليتي ديال ليماي ديالو، هذا خصو ديما يدير في بالو راه يمكن السوسه في الساعه غادي تجي بارابور. كاين مشكل اخر وهو الاحماض اللي جاي من المعده، افراز الاحماض لي زاسيد اللي كيكونوا في الفم ناتجين على مرض في المعده. حتى هما هذوك الاحماض يساهموا بطريقه سلبيه جدا في تحلل المينا ويعطي السوسه. كاين مشكل اخر حتى هو اللي الناس ما واعيينش فيه، وهو التقيؤ. يعني كاين شي ناس اللي عندهم مشكل التقيؤ كثير وما عارفينش بلي ان هذا المشكل هذا كيأثر على الاسنان، حيت من تما كيدوز باش دوك الاحماض. الفكره هي سكريه الاحماض كتاثر على المينا، وباش تنتج ثقب السوسه اللي غتتطور بشكل سريع جدا. نعم دكتوره، كما كنشاهدوا في الصوره، فاش كنوصلوا لهذه المرحله هذه كيفاش كيكون التشخيص لهذه الحاله؟ دابا هنا التشخيص راه ساهل، راه باينه السوسه، حتى التشخيص عند المريض بداتو راه السوسه باينه كبيره واضحه، خاصو يمشي يجري عند طبيب الاسنان باش ينقي، حيت الحلول كاينه في كاع المراحل. ولكن من الاحسن الوقايه هي الاولى. باش الحل خصو يكون قبل ما يكون الحل ماذا بينا ما يكونش له مشكل ديال التسوس. باش ما يكونش التسوس، دابا حنا ندخلوا في العلاج. باش ما يكونش التسوس خاص ولا بد قبل ما نهضر على العلاج زينب خلينا نهضر على الاعراض. هو الالم هو اللي كيدي، وما ادراك ما الالم. المشكل ديال الناس كيجيو بالالم، ما كنفهموهم سي نورمال، دونتيست ما كيبغيوش الناس، حيت اي واحد راه عنده واحد لو باسي، عنده واحد التروماتيزم في الصغر ديالو، اذا كيكره الدونتيست. المشكل اللي كنقول لي باسيون، الناس اللي كيجيو عندي كنقول لهم الاسنان راه ماشي بحال الصحه، ضرك الراس غتاخدي دوليبران مشى الحريق. الاسنان الا كان حريق شويه راه غادي يكون بعد الحريق بزاف، وغادي كاين واحد الاعراض اللي غادي هذاك، وكاين واحد المشكل كبير اللي غادي يقدر يفقد به السنه، حيت يخاف يمشي عند طبيب الاسنان. اذا ما بين الاعراض نهضروا على الالم بعض المرات كيكون الم صغير، غير يلا في البروده، يلا في السخونيه، الا ما شربش ولا ما كلاش ولا ما كاش الم. هذه سي ان سين اللي باش خصو يمشي عند طبيب الاسنان قبل ما يبدا الالم. ديجا قبل ما وتفادوا دكتوره، تقدري تتفقي معايا داك المسكنات اللي دائما كناخذوهم فاش يجينا الالم؟ دائما يعني كنعتمدوا عليهم، هما اللي كيخليو الاسنان ديالنا تدهور في الحاله ديالهم. سيغ، وهذاك المسكنات راه المشكل ديالهم تدهور الاسنان، والمعده حتى هي كتضرب، راه عندهم دي ريبركسيون سلبيه، جد سلبيه على المعده. دونك ما مزيانش الواحد كاين مشكل، راه كاين مشكل خاصك تحل المشكل. يعني ما تبقاش تو روبورت لهذاك هذا بغا دابا يمكن غادي يمشي الحريق، لا الحريق ما غاديش يمشي، غادي يزيد، هذه ظاهره. ولا مشى الحريق نهائيا هذا يعني ان هذيك الضرسه راه مات، العرق ديالها راه مات. واذا الا مات العرق ما كانش كاع الحرق، سوسه كبيره وثقب كبير وبروفون داك الشيء وما كانش الحريق، هذا ماشي شي حاجه مزيانه. يعني ان الضرسه ولا السنه راه ماتت، واذا الميكروبات راه في وسط اللب العرق، وهذوك الميكروبات غادي يتجاوزوا العرق وغادي يمشيو للعظم ويعطيو ديك كيس، يعطيو امراض اللي العلاج ديالهم صعيب، ويمكن خصو يساكريفي. خصنا ولا بد نحيدوا هذيك السنه ولا الضرسه على ود هذا المشكل. ويقدر التسوس يعني يكون لنا ميكروبات في الذات ديالنا دكتوره؟ بيان سور، الميكروبات، الناس اللي امراض مدمنه بحال لو ديابيت، بحال المرض القلبيه، بعد الامراض اللي عندهم مرض القلب ما عندهمش الحق نهائيا تكون عندهم السوسه ولا امراض اللثه، ولا حيت الميكروب كيمشي نيشان يسوقع في القلب
وكيقدر يقتل الواحد. راه زعما هذاك الشيء راه صعيب بزاف. نعم دكتوره، كنوصلوا لنقطه العلاج اللي هي اهم نقطه، كيفاش كنطرقوا العلاج هنا وكيفاش كيكون مراحل ديالو على اختلاف كل حاله. اذا بحال اللي قلت لك زينب، العلاج هو قبل ما نهضر العلاج خاص الوقايه. اول حاجه الوقايه، مزيان الواحد يكون عنده النظافه، خصو يحكس ناحيه الاسنان. سي ان اورغان اللي خصو اللي كاين، سي لا بورت دونتري ديال السكريات، المشروبات، الاحماض، الميكروبات ديال الهضره ديال. اذا خاصو ينقي، خاصو النظافه. كي نوصلوا للنظافه، خاص النظافه تكون بطريقه مقننه. ما كاينش غير الشتاء، كاين الشتاء، كاين لو فيل دونتير اللي هذاك، كاين ما هضرتلكش على المشاكل اللي عندهم اعوجاج الاسنان، حتى هما عندهم مشكل كبير باش يحكوا سنيهم. اذا ما يمكن لهمش غادي ينقيو كاع الاسنان، هما عندهم اعوجاج، دونك خاص ولا بد يعالجوا داك الاعوجاج عند طبيب تقويم الاسنان. كاين هضرنا على الوقايه باش ما يكونش المشكل ديال التسوس. يكون التسوس واخا تكون غير نقطه في السنه، ما فيها بس مشي عند الطبيب يحيد. حيت بعض المرات ديك النقطه تكون نقطه خارجيه ولكن الداخل راها تطور للداخل بلا ما تشوف فيها. واذا حتى اللي يجي مشكل ديال الالم، كيجي الالم راه صافي، راه ديجا راه وصلت مرحله جد متطوره. اذا خاص الناس تكون واعيه، كي تشوف شي سوسه تمشي عند طبيب الاسنان باش تداوي هذيك السوسه، يكون حل لهذاك المشكل، باش طبيب الاسنان يدير الدور ديالو وهو ينقي هذيك السوسه ويعمرها باش ما تمشيش لمراحل جد متطوره. نعم، شكرا لك دكتوره إلهام مير علي، دائما على حضورك معنا وتقاسمكم معنا الاستفاده والمعلومه لينا والمشاهدين ديالنا. نورتينا. شكرا.